السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي الغاليات، كيف الحال؟ كنتمنى إلقاكم هذا الفيديو في أتم الصحة والعافية. وقبل ما نبداو الفيديو تاعنا نصليو على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفيديو تاع اليوم هو خريجة للطبيعة. كما كنعرفوا أخواتي الغاليات، بعض الأحيان النفسية كتحتاج لمثل هاد الخريجات في الطبيعة، لأن في الآونة الأخيرة كل شي ولا مضغوط ومعصب، كل واحد فين جاتو الدقة. لذلك أخواتي، أفضل مكافأة نكافئ بها نفوسنا هي بحال هاد الخريجة، مرة في الأسبوع نرتاح شوية ونجددوا الطاقة باش نقدروا نكملوا المسيرة إن شاء الله بخير وعلى خير. نخليكم أخواتي مع هذه المناظر الطبيعية، وتحية للجميع من حديث ومغزل مع نزهة. السلام عليكم.